ايمن، تعال اقعد هنا. حتى الغلط ما تعال. صار. تعال دايما، تعال. حتى الغلط. تعال. اذا ما هو يجي ضرر. يسلمون عليك امجد، يقولون العشق عطوان. على مهاوي راح يصعد. هذا ايمن، هذا امجد عطوان. طلع واحد، تعال. هذا انا مهاوي. شلونك على مهاوي؟ هلو. ما جاوب بس. شو وقت اذا الله سهل توقفون الموبايل؟ وين ايمن؟ شو جيت على كرة السلة؟ صحيح، نواته بالبيت. ها، راح اقوم احكي يعني. يلا يلا تعال، لا عوفه، يلا. ماشي. ترى لا. ايمن. صلي على يا ولد، وين بشار؟ قاعد يمك. بشار لو ما اكو. ما اكو شيء. لو لاعبها صحيح، اقول لك آه. بالدرج وركب. وين؟ سويت بربيل عمي، سويت مداخلهم تملك. ما شاء الله، شلون جول جول ايمن. عاشت ايدك. لا والله، وين بشار؟ سويت بشيرك وكل ساعه شاطحه. بعد ما اجى. سكت. خوش طاق لك تيشيرت النغل. بقيت بربيل؟ ايه، نعم، عندنا لعبه بسليمانيه. يتونس هو بقى بربيل. آه. من هناك راح ترحم. لا، لعبه عندنا. وين نيروز؟ نيروز، نوروز. نوروز. عيد. عيد ولا عيد؟ ها، حلو، هسه عيد، يلا ماشي، هسه عيد. مو همام يضحك، صعد همام، صعد همام يضحك. وين؟ تعال ابو طارق. موجود، تعال همام. اي، صير ثالث، صح؟ امجد امجد، ايه، قوقيه يقول لك افتح الدقمه. عوف عوف، همام اصعد همام. يا ابو طارق، حبيبي. مشتاق لكم هوايه. وش هاي؟ هذا مو همام، هذا همام، لا مو همام. وين ريت همام؟ وينه؟ هذا مو مال همام الانستغرام امجد. طارق. ها؟ ها. مو مشتاق مال لكم. همام. ماكلين. لك يا همام. ها حبايب، مشتاق لكم، ان شاء الله بخير يا ربي. صدق، ها حبايب. شو راح تلعب قاتل؟ شنو هاي؟ هاي قاعد موت. آه. والله تموت موت. شو ضعفان؟ اي والله. ماذا شو سوى؟ انا ما جاي اتفاجئ بها، سواه همام جاي بابا. رجل قوي. شنو الاخبار؟ مشتاق لكم. احنا هم مشتاق لك، شنو؟ ما هو يعني ورا على المسبح وهذا شورتك. ها، حلو، ما لابس شورت انا. ها ميمي، وين ميمي؟ ابو طارق حبيبي. شنو بشار؟ ايش بيه معاون؟ بشار ايش بيه؟ بس انتم ما شاء الله خوش بالمنضده. شلونك؟ ابطال. ها ميمي، مشتاق. ابطال، خاصة طارق، شنو امجد. الاخبار؟ عطوه، مشتاق لك الذهب. وين مشتاق والله، لهم؟ مو شخبارك؟ خابرني عليهم. امجد، شنو ماوي؟ شنو ماوي؟ تعرف. تعرف، مو خو انت امجد يعرف هو امجد. واضحة واضحة. وراح يقول منو خاصه منضده. قلت له صعدوا نهائي بالمنضده. يقول على وين منو هذا؟ بشار؟ الكوري. همام، هيك الحكي. ها؟ راح نخابره. بشار جاي يلعب. منضده؟ ليش ما تجيبوا لكم فيشه؟ تضحك على شيء. طب انت وين؟ فتحوا لكم هناك. وين؟ بليبيا والله يا امجد، وين يعني؟ ليبيا يمي هذا ابو ال BKC. ابو ال BK. ترى ما تغير، شوف ايش صار. انت مودينك بحرب لو بدوري، بس احكي. ما شنو بحر ال offside؟ هذا ال offside مال مازن. اسمع صوتك. والله اسمع امجد يقول شنو هذا ال offside مال مازن؟ مازن ما لعب، تخاف على اللعبة القديمة دايرة. مازن البحر شنو؟ مو قوى البارحة مازن ولا ولك يا مازن. محروم. لعد منو لعد هذا اللي لغوا الجول مالته؟ عن كوشة. علالي هذا لاعب شاب منتخب شباب. اي صغيرون. بس جول ما بي شيء هذا صحيح. ايه اقول لك شو وقت الزين؟ على عيد على عيد على عيد. زين شعره كذاب. والله. اي زين. لا مو انا هذا ال style مالتي، شوف بس اشوف وياك دقيقة. يا. راح وش فيك يسوي. بليبيا؟ شنو بعد ريال مدريد بعد؟ شنو وضعيتكم ها؟ شنو هاي؟ مو تشوفون قاعد يقبالكم شنو؟ 10 على 10 مهاوي والله. عافية ايمن وعلى ظله لعبوا منضده حلوة. أوه. حلوين. مو ايه صدق مودريتش والله اضحك. وما بشنو هسه؟ شنو وضع الولد؟ وضعهم الولد شنو هو وضعهم؟ وضعهم الولد بقطر، يعني شنو وضعهم؟ شنو امجد مو خلصتوا دوري؟ ايش عندكم هناك؟ هاي بطوله رمضانيه. بعد بطوله لا باقية. والله شو قد تكمل؟ حتى نقل ما بيها. زين من متصدر هسه؟ شنو فايزين انتوا؟ لا لعبتوا. صدق شمال شمال. خرطن عليكم. ها؟ مال مصدرين مجموعتهم. وامجد امجد وين بالغرافه؟ غير بالشمال، غير بالشمال. متصدرين لو لاعب هي البطولة الرمضانية شنو؟ مجاميع مجاميع. مجاميع. وبشار. وبالنهائي يعطونهم بقلاوه. امجد بس متغير صاير حلو، ما ادري التسريحه مغيرها. شفتك بهذا الماطور، هذا الباسكل حلو هذا والله يرضى اي عليك. لعد مو حكيت عليه بهذا البايسكل، مو خبرتني. قال ايش قال؟ وروح أول. بس حسن البارحة اشتغلكم ايمن، شفت ايش قال؟ فلاح. منو هذا؟ حصني؟ اي وامجد قال قصاب. فاز يحكي عليكم ها. يا علاوي وصلني هسه. إيه. الحمد لله. جاي يحكي. شو تقول مين له؟ بالله؟ علاوي؟ ميمي شنو ماخذ اجازه شو ما يطلع؟ ميمي شو يا وقت حبيبي تطلع ان أبو شاء الله؟ شلون صرت ميمي؟ بشرنا شنو وضعك؟ شنو هسه؟ يا حبيبي. ولا ياخذون نص صوره هيك. طلع وجهه خلع. اي كان انتم ماخذين مكان. تعال ايمن وين رحت؟ ميمي شنو وضعك؟ بشرنا اخويا. والله الحمد لله حبيبي، كل شيء تمام، الامور طيبة، يعني خلصت الله ان شاء الله. الله يوفقك. شو وقت يخلص دوريكم؟ والله احنا بعد لنا لعبه. علي سمير حبيبي مشتاقين لك يا طيب. وبعدين بالسداسي بعد عندنا 5 لعبات يمكن بقطر يمكن نجي نلعب 5 لعبات عندنا، يا اللي ياخذ النقاط اكثر ياخذ الدوري. مجموعتين. منو مصدر هسه؟ شنو بقطر يجون؟ باوع لك امجد مو احنا هنا مجموعتين، مجموعة منا ومجموعة بطرابلس، عرفت؟ ايه ايه. بس احنا متصدرين مجموعتنا الاول. إيه. okay، والثاني والثالث منا ويانا مجموعتنا. والاول والثاني والثالث من هناك نلعب 5 لعبات، نلعب 5 لعبات. هسه يعني الفاز اكثر هو ياخذ الدوري. وين راح تلعبون هذين اللعبات؟ قطر يمكم قطر. والله ما يطببونكم. ليه يطببونكم؟